السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الطريقه ديال تخزين الحامض لمده طويله. اكثر يا اليوم لسيدنا رمضان على الابواب، الواحد يحتاج الحامض بزاف، وخصوصا في هذا الموسم ديالو راه كاين موجود في السوق ورخيص، الواحد يبروفيتي يوجد. المهم وجدوا بلا بغيتو ديروا تشريو الحامض، شريو الحامض اللي يكون واصل بحال هكا، يكون صفر مزيان باش تحتاجوا حتى القشره ديالو. المهم دابا غادي نبديو على بركه الله، نوريكم الطريقه كي ديروا. غادي نبدي ان شاء الله نجيب واحد اللوحه بحال هادي ونشد الحامض بحال هكا، نقلع له غير هاد الرويس هذا منا ومنا، ونقطعو دواور باش ما نحيد منه العلف كامل. ما تخليوش فيه العلف، حقاش العلف هو اللي كيطلق فيه المروره. هو هذا راه رومي ما فيه لا علف لا والو. المهم نقدر نلقى فيه شي علفات هكا ولا نحيدهم، ونقطعو غير هكا على 4 باش يتشور لي نطحنو. هكا ونجيب واحد الطنجره ولا كاسرونه ولا ندير فيه باش نطحن. ها هو بحال هاد الشكل هكا. انا غادي نستمر هكا حتى نقطع كامل الاخر، وحتى هاد القشور اللي كنقطعو ما غاديش نرميه، غادي شي نهار ندير لكم فيديو ان شاء الله عليه ونوريكم واش غادي ندير به. انا راني ساليت تقطع كامل ديال الحامض. انا تعمرت لي الكوكوط، غادي نقص في هاد القصعه باش ندير غير شويه بشويه، ندير غير على حساب اللي نطحن. وشي علفات راه كاين العلف راني حيدتهم، تقدروا تلقاو فيه العلف. غنخلي غير واحد شويه على حساب نطحن. انا عندي هذا الميكسور هذا كنطحن به، تقدروا ديروا في الغراف ديال الطحانه. المهم اي طحانه كانت عندكم تقدروا تطحنوا بها. غادي ندير شويه الماء باش ما تحرقليش الطحانه، نزيد واحد شويه ديال الماء باش يتشور لي نطحنو. دابا غادي نبدي نطحنو ان شاء الله. يعني طحنت داكشي، شوفي كيجي بحال هذا الشكل هكا، كيجي عاقد. نجيب واحد الكاسرونه واحد الصفايه باش نصفيه. غير واحد النصيحه، الا بغيتو طحنوه به بقشورو غسلوه مزيان بالماء والخل باش كاع الجراثيم يموتوا، عاد طحنوه به بقشورو. غادي ملي نصفيه يبقى لي في الصفايه، ما غاديش نرميه، غادي ندسو في المجمد حتى نحتاجو، غادي نجبدو ندير به شي حاجه اخرى. المهم انا ساليت، ها هو ساليت الحامض ديالي كامل طحنته وصفيته، كيجي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نديرو على جنب. غادي نجيب هاد السيليكون، انا عندي هاد السيليكون هذا نعمر فيه بحال هاد الشكل. ومن ديرو في هاد السيليكون كيجي ساهل كيجمد، تقدروا تحيدوه وتعمروه في الشقاير باش ما يشدوش البلاص. نتوما تقدروا ديروا في لي بواط، الا كان عندكم دوك لي كاين لي بواط تاع البلاستيك اللي كيدخلوا للمجمد وكيتسدوا غير صغيورين، تقدروا ديروا فيهم حتى يجمد وتحيدوهم وديروهم في الشقاير. المهم انا غادي نستمر هكا حتى نكمل كاع هادشي. المهم راني ساليت عمرت كاع السيليكون ديالي، ودابا غادي نجيب واحد البلاستيك الغذائي ونغطيه من الفوق باش الا كانت شي ريحه في المجمد ولا ما يلصقش فيه. هذا اللي شاطلي غادي نخليه حتى يجمد هاد الاخر كامل، هاد الحامض نحيدو ونولي نعمر عاوتاني هاد الحامض في السيليكون حتى يجمد، عاود نولي نحيدو باش نعمرو في الشكاير. هو بعد ما خليته ليله كامله في المجمد، هو غطيته بالبلاستيك وخليته حتى جمد مزيان ليله كامله باش يجمد لكم مزيان وتقدروا تحيدوه. انا نجيب الشكاير بحال هادو كيتسدوا،
ولا في لي بواط بحال هادو تقدروا تستفوا فيهم. هو كيجي ساهل باش تحيديه. غنحيدهم كاملين ونعمرهم في الشكاير، وتجبدوا غير حبه حبه، غير وحده، وديروا يطرو ديال الماء وتطحنوا معاه اي فاكهه كانت عندكم طحنوها معاه، خصوصا في ايام يكون الصهد، راه جاي الصيف، جاي رمضان، جاي الواحد يبروفيتي يدير بزاف د الحوايج بالحامض. وراه موجود في السوق ورخيص. ها هو راني عمرت هاد الشكاره وسديتها. غادي نحيد حتى هادو، نجيب الشكاير كاع نعمرهم. ها هو يجيو ساهلين يتحيدوا، كيجمد كيجي ساهل باش تحيديه. غنحيدهم كاملين، نعمر في البلاطو حتى نحيدهم ونعمر في الشكاير. المهم كيجي ساهل باش تحيديه من السيليكون. وحتى هاد السيليكون راه رخيص، تقدري تشري. صافي دابا نستفو في الشكاير باش يجيني ساهل نجبد غير بالحبه. خلي تالي نصاوبو مزيان. غنحيد هادو. هما نجيب الشكاير كاع نعمرهم. الشكاير ما كيهزوش البلاص، ديرهم في فريكو ما يهزولكش البلاص، بحال لي بواط كيهزوا البلاص. ها هو سديتها مزيان. هادي جاتني عامره، نحيد بها وحده نسدها مزيان. سديتهم. وهادو درتهم هكا صغيورين، غير خصوصي الحريره الواحد يدير غير مرصوص صغير هكا. هادي نقدر نقسمها على جوج، هي هادي كتقسم هكا، نقسمها على جوج وندير. كاين اللي يبغي يدير الحامض في الحريره، كيجي زوين مع الحريره عاود. هو درتهم عاوتاني هادو اللي كنديروا فيهم الماء ودرت فيهم عاود تيجمدوا. غادي نعمرهم في الشكيره. الواحد يجبد غير مورصو مورصو يبقى يدير به. تقدري ديري عصير ولا ديريه حريره. ودابا عمرتهم في الشكاير، غادي نردهم للمجمد قبل ما يذوبوا. هو داك السيليكون خويته، انا جبت داك اللي شاطلي درته في الثلاجه. غادي نعمر فيه عاود وندخلو المجمد حتى هذا حتى يجمد عاود نحيدو، نعاود تاني نعمرو في الشكاير. يتبعوا هاد الطريقه هذه كتجي زوينه، الواحد يبروفيتي ويدس الحامض فوقاش ما احتاجيتوه تلقاوه. راه كيصبر مده طويله في المجمد. هادو جاوني عامرين بزاف، غادي نقص بيهم باش ما يتزلعليش. نديرهمش عامرين عامرين تا الفوق باش ما يتزلعوا لكمش. ودابا غادي نجيب بلاستيك الغذائي باش نغطيهم مزيان، عاد ندخلهم المجمد. ونتمنى هاد الطريقه تكون عجباتكم. واعزائي عزيزاتي، ما تنسونيش بلي لايك والاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش توصلوا كل جديد.
وغادي نقول لكم خليتكم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء إلى فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم.